كالعادة طبعا برهان طلع وزي ما بيعصروا الكيزان خلاص قد ام الرباعية، خماسيه، سداسيه، سباعيه، خلاص انتهت دي والله. بعد ده الفاتحة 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 الفاتحة، خلاص الرباعية انتهت والله العظيم. خلاص برهان كلام واضح، وزير خارجيته قال كلام وهو جاء قال خطاب، بعد شوية الكيزان بلو قال خطاب تاني. ده نفس الحاصل من زمان، اي منبر مشى له البرهان ده بيمشي بيقول كلام ويجي بيقول كلام تاني. السيد الغايد محمد حمدان دقلو، والله ما عندك طريقه يا الغايد محمد حمدان دقلو، ما عندك طريقه الا تعلن بعد ده البل الشامل للكيزان. الناس دي اصلا قلنا لكم والله العظيم ما بيمشوا بعد الا بالسلاح ده. كد بعد ده يا معلم ظبط امورك، ظبط جيشك، ظبط المحاور حقتك، غاداتك، املاهن حماس. اعلان الاستنفار الكامل واعلان البل الشامل للكيزان. ما بتمشي والله لا رباعية. انا زمان قلت لكم لا امريكا ولا ما عارف وين ولا ما عارف وين، والله العظيم لا امريكا لا السعودية لا دل، ما بزول بيقدر بيوقف الحرب دي. الحرب دي منتهية بالسلاح، وقلنا لكم جاية من 7 سنوات بالسلاح. الغاية محمد حمدان ده قالوا يا اخوي خطابك برا بعد ده، ما اكثر من كده خطابك برا، تعلن انه والله نحن مشينا لكل منبر دعا للسلام، لكن بعد ده بل بس. والله الكيزان ده غير البل ما معاون اي حاجة، انتهى، نقطة سطر جديد. اللهم بلغت، اللهم.